السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في ريفيو وسام. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون تحديث عن فيديو الغسالات، وبالأخص هنتكلم عن الغسالة الفوق أوتوماتيك. خلوا الغسالة التحميل الأمامي في فيديو تاني منفصل إن شاء الله. طبعا كلنا عارفين إن شهر 11 وشهر 12 بيكون فيه تخفيضات وبيكون فيه عروض على الأجهزة الكهربائية، فنحاول الفترة الجاية إن شاء الله إن احنا نعمل تحديثات لكل الأجهزة وكل الفيديوهات اللي نزلت قبل كده عشان الناس اللي عايزة تستفاد من العروض الموجودة دلوقتي. في فيديو النهاردة هنتكلم عن إيه؟ ملخصنا لفيديو النهاردة هيكون 3 نقط. النقطة الأولى إيه هي معايير اختيارنا للغسالة الفوق أوتوماتيك، أو ناخد بالنا من إيه وإحنا رايحين نشتريها. 2 ترشيحات لأفضل الأنواع في الفئات السعرية المختلفة. 3 الناس اللي دايما بتشتكي إن الغسالة ما بتنضفش أو الغسالة فيها ريحة أو فيها أي مشاكل، فهقولك شوية نصايح تحافظي بيها على الغسالة وفي نفس الوقت تاخدي منها أحسن نتيجة. دي كده النقطة اللي هنتكلم فيها في فيديو النهاردة إن شاء الله، وهستنى رأيكم كالعادة في آخر الفيديو، سواء بلايك وتقولي لي في كومنت عجبك ليه، أو ديسلايك وتقولي لي في كومنت ما عجبكيش ليه. كمان الناس الجديدة لأول مرة تشوف القناة، فهتلاقوا عندنا قائمة تشغيل أو بلاي ليست على القناة اسمها ريفيو سام، إن شاء الله تلاقوا فيها كل الريفيوهات أو كل الأجهزة اللي انتم محتاجين تعرفوا عنها. خلينا نبدأ بالفيديو على طول. النقطة الأولى في الفيديو هي معايير اختيارنا للغسالة الفوق أوتوماتيك. احنا عندنا 10 معايير. أول معيار واللي حفظناه في كل الأجهزة المعمرة هي إن احنا نشتري ماركة جهاز كويسة. أي جهاز معمر ما نسترخصش فيه، نجيب فيه ماركة كويسة. والماركة الكويسة يعني إيه؟ يعني قطع غيار متوفرة، يعني صيانة متوفرة، يعني هتلاقي تفاعل وهتلاقي حل مشكلات بطريقة سريعة جدا من الشركة، بعكس إن احنا نشتري جهاز سعره مش عالي قوي وفي نفس الوقت هتلاقيه باظ خلال كام سنة. فالأجهزة المعمرة ما بتتغيرش كل يوم، فلازم ناخد بالنا إن احنا نشتري ماركة كويسة حتى لو هتبقى أغلى. 2 نشتري حجم غسالة كبير. هنكرر تاني ان كل الاجهزه المعمره سواء تلاجة او غساله لازم نجيب منهم مقاس كبير. دايما بننصح بعدم التكلف وان احنا نجيب على قدنا وكده، لكن الاجهزه المعمره هنصحك فيها ان انت تجيبي حجم اكبر من الحجم اللي انت هتحتاجيه دلوقتي. وطبعا الكلام ده بالاخص للعرايس لان اسرتها دلوقتي فردين، لكن في القريب العاجل عدد الاسره دي هيتزايد ان شاء الله، فالجهاز المعمر مش هيتغير كل يوم. فخلي بالك كويس قوي في الغساله ان انت تجيبي حجم اكبر من الحجم اللي انت محتاجاه. دي حاجة. الحاجة التانية اللي حابة ألفت نظركم ليها إن الغسالة الفوق أوتوماتيك ما بتاخدش عدد الكيلوهات بتاعتها كلها هدوم، نص الكمية بتاعتها مية ونصها هدوم. يعني مثلا الغسالة 14 كيلو، فهي هتاخد 7 كيلو مية و7 كيلو هدوم. فخدوا بالكم كويس قوي برضو وانتوا بتختاروا حجم الغسالة على أساس النقطة دي. 3 مع غلو أسعار فواتير الكهرباء فناخد بالنا كويس قوي من بطاقة كفاءة الطاقة اللي موجودة على الغسالة. اي جهاز كهربائي هتلاقي عليه تيكت كده او عليه ستيكر اسمه بطاقة كفاءة الطاقة، وده بيعرفك استهلاك الطاقة للجهاز ده قد ايه. بطاقة كفاءة الطاقة بتكون متقسمة لفئات، بتبدأ من حرف ال A لحد حرف ال E. حرف ال A ده هو أعلى كفاءة وأقل استهلاك للكهرباء، ودي طبعا حاجة مطلوبة. وكل ما تنزلي لتحت كل ما الكفاءة بتاعت الغسالة هتقل واستهلاكها للكهرباء هيبقى عالي. فنفضل دايما ان احنا نجيب حاجة حرف ال A مثلا. وبالكلام عن موضوع بطاقة كفاءة الطاقة أو استهلاك الغسالة للطاقة أو استهلاكها للكهرباء، يعني هنتكلم عن الموتور الانفرتر. كويس جدا إن الغسالة بتاعتك يكون الموتور بتاعها انفرتر. موتور انفرتر ده يعني موتور موفر جدا للكهرباء، صوته واطي جدا والاهتزاز بتاعه قليل قوي. فحاليا وجود الموتور الانفرتر في أي جهاز هيكون حاجة كويسة جدا. 4 يا ريت الغسالة يكون الموتور بتاعها موتور دفع مباشر. ايه هو موتور دفع المباشر؟ خلينا الأول نتكلم عن الموتور التقليدي بتاع الغسالة. زمان او من فتره بسيطه يعني كان في موتور اللي هو العادي اللي هو عباره عن موتور وفي الحله بتاعه الغساله، بيربط بين الموتور وحاله الغساله رمان بلي وسير. تمام زي الصوره اللي عندكم كده، في رمان بلي وسير، والموتور بيشتغل وبيبدا بالتبعيه ان هو ينقل الحركه دي للحله بتاعه الغساله فتبدا الحله بتاعه الغساله تلف. اما موتور الدفع المباشر بيكون الموتور نفسه متركب على الحله بتاعه الغساله، الموتور بيشتغل فالحركة بتروح مباشرة للحلة بتاعة الغسالة بدون أي وسيط في النص. طيب نفهم من كده إيه؟ خلينا نفكر كده، هل الموتور اللي راكب مباشرة على حلة الغسالة هيكون أفضل ولا الموتور اللي فيه بينه وبين حلة الغسالة فيه وسيط في النص اللي هو رمان بلي وفيه سير؟ هتبقى قوة الموتور والأداء بتاع الغسالة أفضل، وكمان الأعطال بتاعته مش هتبقى كتير زي الموتور التقليدي. الموتور التقليدي دايما فيه مشاكل، سواء بقى السير اتقطع، السير محتاج يتغير، محتاجين نغير رمان بيلي. اما المشاكل دي كلها حلها موتور الدفع المباشر، لان الموتور نفسه متركب على الحله بتاعه الغساله فحل المشاكل دي كلها. ولو كنا شفنا الفيديو القديم بتاع الغسالات كان لسه في بدايه ظهور موتور الدفع المباشر، فقلت لكم وقتها ان هو مش منتشر قوي وفي بعض الشركات بس اللي بتحط موتور دفع مباشر. لكن دلوقتي الوضع اختلف وبدات الشركات فعلا تاخد الفكره دي وشركات كتير بدات تنفذها. حتى تعامل الفنيين مع الأنواع ديت من الأجهزة بقى أفضل من الأول وبقى فيه خبرة أكتر في التعامل مع الأجهزة دي.
وبكده نقدر نقول ان الغسالات اللي فيها موتور دفع مباشر عملية وافضل بكتير جدا من الغسالات العادية او الغسالات اللي فيها موتور تقليدي يعني. 5. خدوا بالكم كويس جدا ان الغسالة اللي هنجيبها يكون فيها مدخل مية سخن وبارد. غسالات الفوق اوتوماتيك بعكس الغسالات الاوتوماتيك اللي هي التحميل الامامي ما بيكونش فيها سخان الا في بعض الانواع، فنقدر نقول ان عامة الغسالات الفوق اوتوماتيك ما فيهاش سخان. عشان كده احنا محتاجين مدخل مية سخن ومدخل مية بارد حتى لو مش هنستخدم السخن على طول، لكن لازم يكون الاوبشن ده موجود في الغسالة تحسبا بقى لأي وضع، سواء بقى عندك أطفال فمحتاجة تغسلي هدوم بمية سخنة، عندك هدوم يعني فيها نسبة اتساخ شديدة فمحتاجة تستخدمي مية سخنة، فوجود مدخل مية سخنة في الغسالة حاجة لا غنى عنها. وخدوا بالكم كويس ان في بعض الشركات ممتازة جدا في انتاج الغسالات الفوق اوتوماتيك، لكن فيها بعض الموديلات بيكون فيها مدخل مية واحد بس، فدي حاجة بصراحة انا شخصيا ما برجحهاش. 6. افتحي بقى الغسالة وبصي على الحلة بتاعتها. يفضل ان الحلة بتاعت الغسالة تكون حلة كريستال. يعني ايه حلة كريستال؟ شايفين الصورة اللي عندكم كده؟ شايفين الفقاعات او اللي مش فقاعات اللي هي البابلز الموجودة جوه حلة الغسالة دي؟ كل ما يكون البروز او البابلز الموجودة في حلة الغسالة دي اكتر كل ما كان افضل. ليه بقى؟ لان وقت الغسيل وهو بيدور جوه الحلة بتاعت الغسالة بيحصل احتكاك بينه وبين البابلز دي، وبالتالي بيطلع لك نتيجة افضل في الغسيل. كل ما بيكون البابلز اكتر كل ما يكون في نسبة احتكاك اكتر بالهدوم كل ما بتطلع لك الغسيل انضف. 7. بصي على المروحة بتاعت الغسالة. في بعض الماركات بيكون عندها المروحة الكبيرة اللي داخل الحلة بتاعت الغسالة اللي هي الكبيرة العادية دي، وبيكون في عندها كمان مراوح صغيرة إضافية في الجوانب بتاعت المروحة الكبيرة، وده طبعا بيكون أفضل بكتير جدا من المروحة الواحدة. ايه لازمة المراوح الصغيرة دي؟ المراوح الصغيرة دي بتعمل زي دوران للمية في اتجاه عكس المروحة الكبيرة. فاهمين قصدي؟ يعني المية بتلف من هنا في اتجاه وبتلف من فوق في اتجاه، فبتعمل المية كأنها زي تربو كده، وده طبعا بيساعد أكتر على نظافة الهدوم. 8. المروحة بتاعت الغسالة اللي هي الكبيرة بقى اللي احنا اتكلمنا عليها اللي في نص الغسالة زي اللي عندكم في الصورة كده، بيكون فيها عوارض. العوارض اللي هي اللي عاملة زي الريش مثلا بتاعت المروحة دي، كل ما كانت عدد العوارض دي اكبر كل ما كان افضل. ليه؟ لانها بتدفع المية بشكل اكبر، كل ما يكون العوارض دي اكتر فتدفع المية بشكل اكبر، وكل ما كان احتكاكها بالهدوم بشكل اكبر. يعني مثلا لما يكون عندنا 2 عارض او 2 ريشة كده احتكاكهم بالهدوم ماشي شغال، طب لما يكون 3 هيبقى الاحتكاك اكبر وهيكون دفع المية بشكل اكبر، وبالتالي برضه هتخليكي توصلي لنتيجة غسيل بشكل افضل. 9. في بعض الغسالات بيكون البوردة بتاعتها زراير، وبعض الغسالات التانية بيكون البوردة بتاعتها تاتش. انهي فيهم الافضل؟ الغسالة اللي البوردة بتاعتها زراير. ليه؟ اعطالها بتكون قليلة قوي، وكمان لا قدر الله لو حصل فيها اي عطل او في اي زرار باظ فاحنا بنغير الزرار ده بس وبيكون تكلفته قليلة. اما البوردة التاتش فبتكون غالية جدا، اعطالها كتير، وكمان لو حاجة منها باظت بنحتاج ان احنا نغير البوردة كاملة. المعيار العاشر والاخير هي وجود باب هيدروليك للغسالة، وبالاخص لو الغسالة بتاعتك الباب بتاعها ازاز. الباب الهيدروليك ده اللي هو بتسيب الباب مفتوح فتلاقيه هو بيقفل واحده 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 سوفت كلوز كده لحد لما يرجع في مكانه. كتير قوي بنتعرض ان احنا نكون شايلين الطبق اللي فيه الغسيل ويكون الطبق ده تقيل، فبتسيبي باب الغساله فيروح نازل في مكانه جامد، فلو الباب بتاعك ده ازاز والباب مش هيدروليك الباب ده هيتكسر، ودي هتبقى مشكله كبيره. فيفضل لو الباب بتاع الغساله ازاز يفضل ان هو يكون الباب بتاعه هيدروليك. النقطه التانية في فيديو النهارده وهي ترشيحات لافضل الماركات. الماركة الأولى هتكون ماركة LG، وطبعا شركة LG من أوائل الشركات اللي بدأت تستخدم الموتور الانفرتر، وكمان من أوائل الشركات اللي بدأت تستخدم موتور الدفع المباشر، ولو ما كانتش هي فعلا أول شركة بدأت تستخدم موتور الدفع المباشر في مصر. غسالات LG قبل كده كان في منها تصنيع كوري وتصنيع مصري، لكن حاليا بقت كل قطع الغيار بتستورد من بره وبيتم التقفيل داخل مصر، لكن تظل برضو من أفضل أنواع الغسالات خصوصا المقاسات الكبيرة منها أو الأحجام الكبيرة، بيكون الغسالات بتاعتها فيها سخان وبيكون الجسم بتاعها من الستانلس، فغسالات LG لا غبار عليها. في المرتبة التانية هتيجي غسالات شارب، برضو غسالات شارب الفوق اوتوماتيك أثبتت نجاح كويس جدا في السوق المصري، وناس كتير قوي استخدمتها وكل الناس بتشكر فيها. خاماتها كويسة وإمكانياتها والتكنولوجيا المستخدمة فيها كويسة جدا. تالت نوع هتكون غسالات توشيبا. غسالات توشيبا كويسة جدا، لكن انا بفضل الانواع من فوق 13 كيلو، يعني من 13 كيلو فيما فوق. الاقل من كده دايما بيكون فيها مدخل مية واحد بس، بيكون التكنولوجيا الموجودة في الغسالة مش قد كده يعني. فلو هنجيب توشيبا انا بفضل ان احنا نجيب من 13 كيلو فيما فوق، وزي ما قلت لكم العرايس دايما تجيب في الغسالة والتلاجة مقاس اكبر من او حجم اكبر من الحجم اللي هي هتحتاجه حاليا. النوع الرابع والاخير هي غسالات وايت بوينت.
برضو غسالات كويسة والفئة السعرية بتاعتها معقولة. النقطة الثالثة والأخيرة في فيديو النهاردة وهي نصايح في استخدامنا للغسالة عشان نحافظ على الغسالة وعشان نحل كل المشكلات اللي كلنا بنمر بيها، سواء بقى الهدوم ما بتطلعش نظيفة، في ريحة في الغسالة، وهكذا. أولا لازم نبقى فاهمين إن استخدام الغسالة الفوق أوتوماتيك غير استخدام الغسالة الأوتوماتيك اللي هي تحميل أمامي. فممكن أصلا طريقة استخدامنا للغسالة هي اللي تكون مسببة لنا مشكلة، مش الغسالة نفسها اللي فيها مشكلة، لا، طريقة استخدامنا للغسالة. طيب هنستخدم الغسالة ازاي عشان نستخدمها بشكل صح؟ اول حاجة هنخلي الغسالة تسحب مية او تملى مية لنسبة بسيطة، مش نسبة كبيرة قوي. يعني مثلا وليكن مثلا احنا عندنا 5 مستويات للمية، فاحنا هنخلي الغسالة تسحب مية على مستوى واحد. بعد ما خلاص الغسالة سحبت المية بتاعتها هنحط لها احنا المسحوق، ونحاول نلتزم بكميات المسحوق الموضحة في الغسالة. سواء بقى الغسالة بتاعتك موضح على البوردة بتاعتها المفروض تحطي كل مستوى مية او كل برنامج تحطي له كمية مسحوق قد ايه، او حتى لو في كتيب جاي مع الغساله بيشرح احنا المفروض كل برنامج او كل مستوى ميه يتحط له كميه مسحوق قد ايه. فنحاول نلتزم بالمعايير دي، ما نزودش قوي عشان برضو الغسيل ممكن يطلع فيه رغوه او فيه حاجه او ما تشطفش كويس لو زودنا زياده عن اللزوم، وما نحطش قليل قوي في الغسيل يطلع مش نظيف. كل الكلام ده من غير ما نكون حاطين هدوم. هنحط المسحوق ونخلي الغساله تشتغل شويه ميه ومسحوق بس لحد ما نضمن ان المسحوق بتاعنا كله داب في الميه. وبعد كده هنبدا ان احنا نحط الغسيل بتاعنا بالتدريج. وخدوا بالكم ان الغساله الفوق اوتوماتيك الكيلوهات بتاعتها مش كلها غسيل. يعني مثلا احنا قلنا ان الغسالة بتاعتنا 12 كيلو، فهي هتاخد 6 مية و6 غسيل. طيب هل احنا هنوزن الغسيل عشان نحطه في الغسالة ونبقى عارفين احنا حطينا قد ايه مية او حطينا قد ايه غسيل؟ لا، مش هنوزنه. طيب هنعرف ازاي حجم الغسيل بتاعنا قد ايه؟ شايفين الغسالة من جوه في الحلة بتاعت الغسالة من جوه بيكون في فلتر. عايزين الغسيل بتاعنا ما يتخطاش الحد الاعلى بتاع الفلتر، يعني الغسيل يكون جاي لحد الفلتر بس، مش اكتر من كده. خدوا بالكم كويس قوي من موضوع كمية الغسيل اللي بتحط جوه الغسالة، بلاش نزود قوي عشان حاجتين. اول حاجة عشان نضمن النظافة بتاعة الغسيل هتطلع كويسة. كل ما الغسيل يكون براحته في الغسالة ما يكونش مضغوط كتير قوي جوه بعض، هيحصل احتكاك اكتر والغسيل هيدور جوه الغسالة اكتر، وبالتالي هيطلع الغسيل انضف. وحاجة كمان عشان نحافظ على الحلة بتاعة الغسالة، لان الحلة بتاعة الغسالة دي بتكون مربوطة بمساعدين في الغسالة. فانت لو حطيتي كمية اكبر من احتمال الغسالة هتلاقي المساعدين بتاعتك دي هتتكسر والحلة بتاعتك هتسقط، وهتضطري ان انت تصلحيها بمبلغ وقدره. فزي ما بنقول كده الوقاية خير من العلاج. ممكن قوي نقسم الغسيل بتاعنا على كذا مرة، فنشغل دورة ونخلي الموتور بتاعنا يستريح مثلا ساعتين 3 عشان برضو نحافظ على الموتور ما يبقاش صلحنا حاجة وبوظنا حاجة تانية، وبعد كده نغسل مرة كمان وهكذا. ده كله افضل من ان احنا نبوظ الموتور، وافضل ان احنا نبوظ المساعدين بتاعة الغسالة ونضطر ان احنا نغيرها. 3. لازم تهتمي بنظافة الفلتر بتاع الغسالة بشكل دوري. الفلتر بتاع الغسالة دايما بيلم وبر وبيلم حاجات من الغسيل، فلازم نحافظ على تنظيفه بشكل دوري. ده برضو هيساعد ان الهدوم بتاعتنا تطلع انضف. 4. حافظي على دورة الخل للغسالة، وليكن مثلا كل 3 أو 4 شهور مرة. ما يكونش الموضوع فيه إسراف قوي، فمش كل شهر مثلا نروح نعمل دورة الخل ومش كل سنة نعمل دورة الخل. يكون الموضوع متزن، يعني ممكن كل 3 شهور، كل 4 شهور نعمل مرة، بحيث ان احنا نحافظ على نظافة الغسالة كمان عشان ما تعملش اي ريحة وتأثر على ريحة الغسيل. 5. يا ريت بعد ما نخلص الغسيل وناخد الغسيل عشان ننشره نسيب باب الغسالة مفتوح شوية بحيث ان الغسالة كمان تتهوى. انما لو على طول قافلين باب الغسالة، يعني نشيل الغسيل ونقفل الباب، هتحس ان الغسالة من جوه ريحتها غيرت. فاحنا ممكن نسيب الباب مفتوح مثلا وليكن نص ساعة بعد كل غسلة بحيث الغسالة كمان تتهوى والريحة اللي فيها تطلع. وبس كده، دي كانت كل النقط اللي حابة اتكلم معاكم فيها النهاردة في الغسالات. لو عندكم اي استفسارات اكتبوا لي في الكومنتات وان شاء الله ارد عليكم. واكيد ما تنسوش هستنى رايكم زي كل مره، سواء بعجبكم الفيديو فتقولوا لي عجبكم ليه، او لو ما عجبكوش قولوا لي ما عجبكوش ليه عشان اخد بالنا من الاخطاء دي في المرات الجايه. هستناكم كمان تقولوا لنا عايزين الفيديوهات الجايه عن ايه، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. كنتم في ريفيو سام، والسلام عليكم.